اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد في عدد من صلى وصام، وسلم ذلك على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين، خصوصا على سيد المتقين والأبرار صاحب النبي بالغالب والوزار أفضل السحابة بالتحقيق وللمدير به لا وصف إمامنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، وعلى النبي الصواب والعدل والكتاب إمامنا أبي الحق عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، وعلى صاحب الحياة وناشر القرآن الشهيد المظلوم حين تلاوة القرآن إمامنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه، وعلى صاحب الصدق والقضاء وناشر العلم والهدى أسد الله الغالب إمامنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه، وعلى سيدين السندين السعيدين الشهيدين أبي محمد